حطوا لنا غنية حلوة. قرفتني حياتي هالغرة. هلا نحكي شوي. يلا غرتي بكرة رجعوا لي غرتي، ليش قصيتوا لي غرتي؟ مين قص لي غرتي؟ قصيتوا متهبلة. لا لا لا، روق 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 يا ماما. حبيباتيني مي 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 مي، كثير عم بشرب مي. وين كبيت المي؟ هات لنشوف شو عم تكتبوا. انجي روحي مثلي. طب يلا لك انت يعني حبيباتيني كباية مي يا قلبي. مش قاعد. والله انا في كتير قصص بدي احكيهم، بس قلت الي بس اسكت يا لساني اسكت. ما في شيء هيك احكي. شو لك هيك؟ شو هالغرة؟ عرفتيني حياتي. والله عرفت حياتي. شو المشكلة اللي جديد بينك وبين قمر؟ ما في مشكلة، هي ما عم تحل عن تيزة. خيي وينه؟ مع ماما. ماما أخذت بيت قعدت لحالها. ايه أنا من زمان ما فاتحة live بصراحة، يعني شو بدي أقول لكم، يعني مش كثير من زمان، 10 أيام، لا مش 10 أيام، يومين كنت live، بس إنه صار لي إنه مش مثل قبل، يعني ضلني أطلع live. أنا عم كون مع صاحبي. هاي النظرة والرصاصة. هيدي رصاصة. وين رموشي؟ ما في رموش. والله انت شو لحظة؟ والله انت حلوة، سيبيكي من قمر وهي تتركني بحالي. شو خص بعدين اللي حلوة بهال، شو خص طز بهيك بمرحبا. شو بدي احط له هيدا هيك؟ زهقت زهقت. حدا يقص، حدا يقص غرته، انا عن جد زهقتني حياتي. شو خصني بيصير الفلتر؟ حاطة فلتر لأنه غرتي ما بتقطع. ليش بتكرهيها لقمر؟ لأنه وسخة. طالعي حدا معاكي؟ مين طالع معي؟ ما بدي، ما بحب، بس انا رفقاتي اذا بدي طالع، فما بطالع حدا معي، طالع حدا بلا اخلاق. عارف. سب انت على شو حاط رقم block؟ يعني اذا فكركم قلتوا لي انه مثلا اذا هي احلى مني ولا احلى مني انه بزعل او بتضايق، بنبسط انا. اذا ربنا بيحب الجمال وين المشكلة؟ تكون احلى منك شو يعني؟ لك لك هالهبل. لا ياكل حبة. ما شاء الله عليكي منورة. انت اعطيني نصيحة عشان اكون حلوة مثلك. كلي كتير، كلي كلي كلي، ضلك كلي. مش حيقطع عمرك ولا شو عم تحكي؟ أول مرة بسمع لهالكلمة. قطع عمرك أنت. شو هيك؟ Sorry؟ نعم؟ ايه طبيعي طبعا، كل شي عندي طبيعي و fresh وطازة. ليش هيك شعرك؟ كل الصالونات مسكرين، شو بعمل؟ وهالغرة رحنا قصيناها، شو بعرف انا مدري شو بصير لي. حدا بقص غرته هيك لحاله بالبيت؟ على الزهق بالبيت كم اشترك بهالشعرات. يلا احلى حاجة فيكي انه في ايه اكيد. شو طالعة حلوة؟ ميرسي يا عيني شو حلوة. شو بدي احكي؟ انت ليش بشعر؟ لأنه عيونك بسعين. عرفت ليه؟ حطي شعرك ورا ظهرك، ما في هالغرة. اه بقوة طيبة. لا حقيقي. Merci, thank you. Hi، أنا hi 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 hi. بحس حالي كتير عم بتسأل. عم شوف هذا الشغلة انه انا والله العظيم ما بحياتي غرت، ما بخاف، ما بخاف، ما عندي، ما بعرف ليه والله. بالشام انت؟ انا بالشام. نفسك يا أموة. الشعب العراقي بانتظارك. زهقتوني. ماسك. من وين انت؟ سوريا.